احكي؟ اي الله يبارك بيك، جزاك الله الف خير. صدق تعنيت لك وجيت لك. هاي فرق صارت عندي. سيارتي جانيه من 2013، بالبدايه ما كان اكو دوانز، بس خلال الاستهلاك اللي عندي السياره من 2013 قام يبدي يقوى عندي شوكت. ورا 2016 قمت ادير له محسن يختفي. هسه بالجديد ادير له محسن هم اكو دوانز. هسه سويت اني تقصدت وشلتها من المحسن ودرت لها عادي، وجيت من منطقتي لحد وصلت للدكتور ابو علي، دكتور المبالة الاختصاص، يعني نقول بشغله الشغلات الكهربائيه اللي هو البرمجه. الله يبارك بيه. هسه من سوالها برمجه، لا الفضل الله سبحانه وتعالى، عادي وامشي وفاتح تبريد واكبس لها وما تدق دوانز. قلت له حتى لو تدق دوانز شيء بسيط اني قابل. لا الفضل الله سبحانه وتعالى قطعت. اللهم صل على محمد وال محمد. وما شاء الله وانا ممنون من عندك والله يوفقك. يعني ما شاء الله انا سجيت من بيتنا هاي، يعني من على سريع المطار لحد ما وصلت الحسن ابو علي، لحد ما وصلت له صار دوانز، يعني ما مشغل تبريد، يعني دار عادي. الان متقصد لان اريد اشوف اكو فرق. هسه درت عادي وشغلت بانز، قلت له اريد اشغل هم تبريد، قال لي شغل، وكفخت لها. وسبحان الله فضل الله سبحانه وتعالى. وهسه راح تبين هاي هسه الشلعه مالتها. ما شاء الله لا قوه الا بالله. اللهم صل على محمد وال محمد. ما شاء الله. يعني صراحه جدا فرحان. الله يوفقك. يعني الحمد لله والشكر. هاي هسه الكبس، هاي اخوان، هاي الكبس مالتها هياتها وين اكو دوانس وعادي. الله يبارك بيك ان شاء الله. جدا ممنون من عندك، جدا ممنون، وتحياتي لك. الله يسلمك. الله يسلمك.